مكان حلو جدا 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 للتخييم جدا. لا تيجي وتقوم قافل كده وتخيم يا معلم، بس مش كده الميه تخش لك من الجنب. كويس، لقيت حته حديده. هاخد الشنطه وحاجتي وهنزل ناحيه الميه كده وابدا اصور لكم من هناك ان شاء الله. واخد الحديده معايا، هاخد الحديده اللي انا لقيتها دي معايا عشان لو طلع لي حاجه اضربها. بص الحيطه دي واضح ان كان في هنا مبنى او حاجه. هنزل برضه استكشف، هنزل استكشف كده. لو لقيت الدنيا سهله اطلع اخد الشنطه بتاعتي. تمام، يلا اشوفكم بعد المنزل، بس استكشف الحته دي. سلام. في ناس كتير هنا يا جماعه، طبعا عشان دي زي البرد كده. طبعا البرد بتاعتي. لازم اخلي بالي عشان جواز السفر معايا حتى بعيد عن المية. هتيجوا عند حتت زي كده مفيهاش طينة، حتت زي كده اللي هي الطينة بقت راكدة فيها. بص انا مش هغامر واشرب المايه دي دلوقتي،
عشان ممكن يبقى فيها بروتوزوا، بيبقى فيها بروتوزوا اللي هي اوليات الحيوانات اولية. تمام. ممكن يبقى فيها ديدان، فالافضل ان انا اغليها. عارفين عشان ريحة ايه؟ عشان ريحة عطر. هربط الكوتش بتاعي وبعد كده ادخل بقى ايه بالكشاف بتاعي واشوف لو لقيت فيها حيوانات هطلع اجري على طول. يلا يلا عشان مضيعش وقت. الكاميرا بتبص. الطبيعة هنا صخرية يا جماعة، الطبيعة هنا صخرية ما شاء الله. يلا بسم الله توكلنا على الله. بسم الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض وفي السماء والسماء العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض وفي السماء والسماء العليم. همشي على الجنب هناك اهو كده. يلا بينا عشان ما نضيعش وقت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض وفي السماء والسماء العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب. الناحية التانية أحسن.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماء والسماء. السلام عليكم أهل الوادي، جئتكم مرة. الجو هنا ساقع حرفيا. أنا ماشي على الجنب، طبعا ما حدش يخاطر ويعمل الحركة دي لوحده، تمام؟ بالذات لو في مطر، لأن ممكن فجأة هتلاقي المية زادت من هنا، أنت كده في ورطة، وأساسا أنا مش عارف أنا رايح فين. حرفيا كده أنا في مية. قربت أوصل أهو، أنا ماشي في مية حرفيا، بقى في زحلقة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماء والسماء. ربنا يستر. في ورشة، واقف عند ورشة الناحية التانية من السكة الحديد. عديت الحمد لله، طلعت الناحية التانية من السكة الحديد. تخيلوا بقى. المفروض انا ساكن هناك. هقفل معاكم واشوف بقى ايه هنزل ازاي من الجبل ده. يعني انا كده نزلت، عديت حرفيا من تحت السكة الحديد، تخيلوا. دي كده بتاعت بقر، اتمنى تكون بتاعت بقر مش بتاعت دببة. مفيش سكة من هنا، مفيش سكة من هنا، لازم اطلع هناك تاني. هو ده خط السكة الحديد تاني. الشارع تحت اهو.
قطر الشام. انا كده حرفيا وصلت ناحية الطريق. هوبا ياي. وانزل على الشارع، هطلع على الهوستل بتاعي. المفروض الهوستل بتاعي هناك. شايفين على دراعي ده نبات كده لازق في ايدي، مش راضي يعني. بص، مش شوك، لا، ماسك بحاجة زي الصمغة كده. كده خلاص وصلت للشارع. هلو. كده وصلت للشارع خلاص. المفروض اطلع على الهوستل بتاعي الناحية دي. يلا هقفل الموبايل عشان اشحنه، عشان قبل ما اوصل ان شاء الله. اوكي، يلا سلام.